السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رب تكونوا بخير يا احلى اخوات في الدنيا، ويا رب اشوفكم كده موجودين في الكليات العسكرية وكلية الشرطة بإذن الله. مبدئيا كده هتكلم عن الكشف الطبي الخاص بكلية الشرطة، وهتكلم عن عيادتين مهمين. انا في كل فيديو هتكلم عن عيادتين مهمين، تمام؟ ففي الفيديو بتاع النهارده هتكلم عن اهم عيادتين في كلية الشرطة ولازم تخلي بالك منهم، ماشي يا رجالة؟ بس قبل ما اتكلم عن الموضوع بتاع النهارده يا صاحبي، لو مش مشترك في القناه فضلا وليس امرا اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، ماشي يا رجاله؟ بص يا اخويا، لو عندك اي استفسار سيبه في كومنت قبل اي حاجه يعني. اول عياده هتكلم عليها في عياده كليه الشرطه او في الكشف الطبي الخاص بكليه الشرطه، واللي هي عياده الجلديه. يا رجاله، عياده الجلديه دي مهمه جدا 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 وكله بيسقط فيها، عشان تبقى عارف بيصفوا الاغلبيه في عياده الجلديه، تمام؟ وتاني عياده هتكلم عليها برضو النهارده في الفيديو ده عياده العظام. يبقى كده اهم عيادتين الجلديه والعظام. الفيديو الجاي هتكلم عن عياده الرمد، تمام؟ وعياده الاسنان، لان هما برضو عيادتين مهمين جدا، ماشي يا رجاله؟ تمام. بصوا بقى يا اخويا، عندك انت الجلديه، ايه اللي بيطلع في الجلديه؟ الاربع حاجات دول او الخمس حاجات اللي انا بقولهم لك دلوقتي هم اللي بيطلعوا في الجلديه. اي حاجه معديه، زي عندك انت حب الشباب المعدي سواء للولاد او البنات، تمام؟ عندك التنيه، طبعا التنيه معديه طبعا للولاد او البنات. عندك بعد كده البهاق، طبعا لو موجود عندك ده معدي اصلا سواء للولاد او البنات. الحاجات دي هي المعديه، ماشي؟ بعد كده الندبات او الغرز، الندبات او الغرز والوحمات، تمام؟ الحاجات دي يا رجاله هي بتطلع في الكشف الطبي او بتطلع في عياده الجلديه، تمام؟ فانت لو موجوده حاجه منهم، لو موجوده حاجه عندك في الحاجه من الحاجات دي، اتمنى انك انت تعالجها الاول قبل ما تدخل الكشف الطبي بتاع حربيه او سوري بتاع شرطه، ماشي؟ حاول تعالج المشكله دي لو هي موجوده عندك قبل ما تدخل الكشف الطبي بتاع شرطه. طب ايه علاج الحاجات دي؟ عندك انت اي مرض معدي، تمام؟ صح، واثر حب شباب ده مش بيطلع عشان في ناس كتير سالتني عليه. اثر حب شباب يا رجاله مش بيطلع. طالما انت عالجت حب شباب والحاجات اللي فاضله دي الاثر بتاعه حاجات ميته، خلاص ده مش هيطلع، عشان في ناس كتير سالتني السؤال ده، ماشي؟ طب دلوقتي انت هتعمل ايه بالظبط في الحب الشباب؟ حب الشباب طبعا لازم تروح لدكتور جلديه عشان تبقى عارف ويعالج لك المشكله دي، والموضوع اصلا ده مش سهل، علاج حب الشباب ده مش سهل. فانت لازم تروح للدكتور جلديه قبل ما تقدم اصلا على كليه الشرطه. لو انت عندك حب شباب معدي، عالج المشكله دي قبل ما تقدم على كليه الشرطه، عشان خاطر ما تروحش هناك وتسقط وتبقى مشكله كبيره، ماشي؟ علاجها لو انت قدمته خلاص كده اللي هو مش بيدك حاجه حل تاني، علاجها حل واحد واللي هو الليزر، تمام؟ علاجها الليزر، تعالج حب شباب بالليزر. الليزر هيموت لك حب شباب خالص، ماشي يا رجاله؟ يبقى انت عندك حب شباب علاجه الليزر. التينيا والبهاق برضو على حسب الدكتور الجلديه، هو ممكن يعالجها لك بدرجه تاني، تمام؟ التينيا والبهاق. كذلك الامر الوحمات، حاول انك انت تعالج الوحمه، بس مش كل الوحمات بتطلع، ازاي؟ الوحمه اللي موجوده في اماكن ظاهره هي اللي بتطلع، يعني ما تكونش وحمه في مكان متداري بتطلع، لا مش بتطلعك، تمام؟ الوحمه لو في مكان ظاهر، في الوش، في دراعك، في الحته ديت، تمام؟ في ايدك، في اي حته ظاهره الوحمه بتطلع، عشان تبقى عارف، ماشي؟ تمام. علاجها ايه برضو الدكتور هو اللي هينصحك بيها، الدكتور الجلديه. والافضل تروح لدكتور استشاري عشان تفهمه انك انت مقدم حربيه او مقدم شرطه، هو يعرف يحل لك المشكله دي كويس، ماشي؟ الحاجه الاخيره واللي هي الخامسه الندبات، الندبه او الغرز. طب ايه الندبه دي؟ الندبه دي هي اثر الغرز. ممكن تلاقي واحد عنده غرز هنا، تمام؟ عنده غرز هنا، عنده غرز هنا، في اي حته ظاهره، تمام؟ فالندبات اصلا بطبيعتها بتطلع، عشان تبقى عارف، ماشي؟ لان الندبات دي من ضمن الحاجات المشوهه للوش او مشوهه للجسم، فاهمني؟ طب ايه علاج الندبات دي يا صاحبي؟ برضو الدكتور الجلديه هيعملها لك جلسه او 2 ليزر على حسب الندبه او على حسب حجم الغرز. فعلاجها ان هو بيديك حاجه الليزر، بيعمل لك الليزر جلسه او 2 ليزر، ماشي يا رجاله؟ وانت اعمل الحاجه ديت قبل ما تدخل الكشف الطبي، ليه؟ عشان لو دخلت الكشف الطبي والحاجه دي موجوده عندك فهتضطر تعمل تظلم، وانا هشرح لك الفيديو ازاي تعمل تظلم بتاع كليه الشرطه ومصاريف التظلم بتاع كليه الشرطه، تمام؟ انا هشرح لك الحاجات دي كلها في فيديو، ماشي يا رجاله؟ دي كل الحاجات اللي بتطلع في عياده الجلديه. فانت حافظ على نفسك وعالج المشكلات ديت قبل ما تدخل على ايه؟ قبل ما تدخل على الكشف الطبي الخاص بكليه الشرطه، ماشي؟ هتكلم دلوقتي عن كشف العظام او عياده العظام. ايه اللي بيدققوا عليها في عياده العظام، او ايه اللي بيطلع في عياده العظام؟ بص يا صاحبي، عياده العظام دي مهمه خالص برضو زيها زي الجلديه، والاغلبيه اللي بيطلع في عياده العظام مش بينجح فيها حتى لو عمل تظلم، عشان تبقى عارف.
اللي بيعمل تظلم في عياده العظام نادرا لما حد يعدي في التظلم لو حد ساقط في عياده العظام. ليه بقى؟ اقول لك انا، لان عندك تقوس او شاكين ان عندك تقوس، خلاص كده انت مش هتعرف تحل المشكله، انت خلاص كده انت عندك تقوس مش هتعرف تحل المشكله دي، فبيجي عندك تقوس خلاص كده، هم طلعوا عندك تقوس، عندك تراسك الحاجه الثانيه بيطلعوا عليها تراسك، فخلاص كده الموضوع بيجي صعب، فاهمني؟ يبقى هم بيركزوا على ايه؟ التقوس والتراسك، ادي حاجتين، تمام؟ الحاجه الثالثه بيركزوا عليها برضو واللي هي انحناء العمود الفقري. يعني ايه انحناء العمود الفقري؟ يعني ظهرك مش واقف ثابت، مش عمود الفقري كده، لا كده، تمام اهو كده، فاهمني؟ فاللي هو كده انت جسمك مش مظبوط، عندك انحناء من ورا. طب ايه الحل بتاع الموضوع ده؟ الحل انك انت، هو مش حل اساسي، ولكن تلعب عقله كتير عشان خاطر العمود الظهري، العمود سوري العمود الفقري يتفرد معاك. ولكن ده مش حل اساسي برضو، لان برضو لو انت العاده دي موجوده عندك من وانت صغير المفروض كنت عالجتها من زمان. ولكن لو هي مش موجوده فعلا وقالوا لك لا انت عندك انحناء، يبقى تعمل تظلم في الحاله دي، يبقى في الحاله دي تعمل تظلم وتعدي باذن الله فيه. لو هم قالوا عندك انحناء او عندك تقوس او عندك تراسك وهي الحاجه دي مش موجوده عندك، ففي الحاله دي هتعمل تظلم عادي وهتعدي فيها. ولكن لو عندك تقوس وفي تقوس الايدين برضو، ما تنساش تقوس الايدين، ده معمول كده وده معمول كده، تمام؟ الحاجه دي برضو بتطلع. يبقى تاني انحناء العمود الفقري، تقوس الايدين او الساقين، وبعد كده تقوس الرجلين، تمام؟ بعد كده الالتصاق. الحاجات دي يا رجاله هي بتطلع في في عياده العظام. الحاجه الخامسه والاخيره واللي هي الفلات فوت. الفلات فوت يا رجاله اللي هو ما فيش عندك الفتحه اللي في رجلك من تحت، في فتحه كده من تحت في رجلك، دي مش لو مش موجوده عندك ده انت عندك كده فلات فوت، اللي هو رجلك كده حته واحده كده، فاهمني؟ ففي الحاله دي انت كده عندك فلات فوت، تمام؟ طب ايه حل الفلات فوت؟ مع عياده العظام زي ما قلت لك المشاكل بتاعتها مش سهله، المشاكل بتاعت عياده العظام مش سهله، مش هتعرف تعالجها زي الجلديه. الجلديه انت ممكن تعالج المشكله عادي لو هي موجوده عندك اصلا وداخل وهي موجوده عندك ممكن تعالجها كل حاجه بالليزر. اما العظام مفيش حاجه فيها بالسهل، يعني مش عشان كده بقول لك ايه، العب جيم كتير عشان تفرد جسمك، تفرد عمود الفقري، تمام؟ بحيث يعني تبقى جسمك كله متناسق ومظبوط ما فيهوش اي حاجه. ماشي يا رجاله؟ ده ما يخص عياده الجلديه وعياده العظام. الحاجات اللي انا قلت لك عليها دي يا صاحبي حاول تعالجها قبل ما تدخل الكشف الطبي الخاص بكليه الشرطه، حاول تعالجها عشان خاطر لو ما عالجتهاش وموجوده عندك، وخصوصا عن عياده الجلديه هتعمل تظلم. الفيديو الجاي هتكلم عن ازاي تعمل تظلم، تمام؟ ممكن انزل الفيديو بتاع ازاي تعمل تظلم قبل الفيديو ده، وممكن انزله لك بعده، يعني في كده حالات انا هنزل فيديو ازاي تعمل تظلم ومصاريف التظلم الخاص بكليه الشرطه. ماشي يا رجاله؟ ده الموضوع بتاع النهارده. والفيديو اللي هتكلم عنه بعد كده عيادتين مهمين اللي هم عياده الرمد والاسنان. ماشي يا رجاله؟ بس لو في عندك يا صاحبي اي سؤال، عندك اي استفسار، سيبهولي في الكومنتس وانا تحت امرك في اي وقت. تحياتي ليكم، طارق البدري.